انت كله كذي تتملل تاكل، تنعس تاكل، تمرض تاكل، تكح تاكل. اعرفك زطي. انا ما ادري شلون انت مرافجه. لا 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 لا، هذا ترى مو برفيجي، بس اهله مخلينه عندي امانه.